اولا نتمناو تكونوا بخير وعلى خير. طلبوا الله تعالى يرفع هاد البلاء هذا وترجع الامور كيف كانت واصبروا. بالنسبه لهاد التمرين راه مخود في امتحان جهوي. f est une fonction linéaire telle que f de 1 égale à 3. اذا هنا f داله خطيه حيث f1 كتساوي 3. دي sa représentation graphique dans un repère orthonormé او ig. اذا دي هو التمثيل المبياني لهذه الداله الخطيه f في المعلم او ig. détermine fx en fonction de x. هنا خصنا نحددو ce qu'on appelle la forme de la fonction, ou bien l'expression de la fonction f. On sait que toute fonction f s'écrit comme ça, la forme est comme ça, et fx égale à ax. أيضا الخطية la forme ديالها كيكون هذا الشكل، bien l'expression ديالها كيكون هذا الشكل، avec a et le coefficient de la fonction linéaire f. Comment déterminer le coefficient? Donc a égale à fx sur x. إذا كنديرو a هو fx على x، هو المعامل، هادي راه شرحتها قبل. كنختارو واحد العدد الحقيقي x ميكونش صفر، هو راه كيكون عطاوه لنا في المعطيات. بحال هنا راه عطاونا f de 1 égale à 3. Donc d'après les données, on a f de 1 égale à 3. Donc juste on va remplacer x par 1. Donc pour la corriger, donc f est une fonction linéaire, f de x, donc f de x égale à x. A est le coefficient, c'est fx sur x, c'est f1 sur 1, c'est 3 sur 1, c'est 3. Donc le coefficient de la fonction f est 3. Donc c'est facile. Question 2. Question 2. Bien question B. Construire D. نقدر نرسمو هاد التمثيل المبياني. حنا كنعرفو بأن أي دالة خطية التمثيل المبياني هو مستقيم كيمر من أصل المعلم. Donc la représentation d'une fonction linéaire est une droite qui passe par l'origine de repère. Donc هنا راه أي دالة خطية راه التمثيل المبياني هو مستقيم كيمر من أصل المعلم، يعني غيمر منه. وغادي تخصنا نقطة أخرى، هذيك النقطة الأخرى ناخدو مثلا هنايا f de 1 égale à 3. هنا راه عندنا f de 1 égale à 3 ها هي f de 1 égale à 3. دونك غنختارو النقطة ذات الإحداثيات 1 3. Donc on va choisir un point de coordonnées 1 3. هاد الجدول هذا الشكل تيساعدنا لإنشاء المستقيم. Donc هنا عندنا b de coordonnées 1 abscisse et 3 ordonnées. Pour la question 2, on agite une fonction affine telle que g de moins 1 égale à moins 1. Donc هنا دالة تآلفية g ديال ناقص 1 كتساوي ناقص 1. Et on a la représentation de la fonction g et delta. Elle passe par le point a moins 2 moins 3. Donc هنا بالنسبة للسؤال الثاني عندنا دالة تآلفية حيث جي ديال ناقص 1 كتساوي ناقص 1 وعندنا دلتا يعني كيمر من هذيك النقطة A. حنا كنعرفو إلا كانت النقطة A اللي هي الإحداثيات ديالها ناقص 2 ناقص 3 كتنتمي لدلتا، ودلتا راه هو التمثيل المبياني لهاد الدالة جي. اش يعني هذا؟ اش كيعني؟ Donc ça signifie que g de moins 2 égale à moins 3. Donc l'image d'abscisse égale à l'ordonnée. Donc عندنا هذا المعطى هذا، وعندنا المعطى الآخر اللي عطاوه لنا اللي هو جي ديال ناقص 1 كتساوي ناقص 1. Donc à partir de g moins 2 égale moins 3 et g moins 1 égale à moins 1, on peut déduire le coefficient de la fonction affine. والعلاقة راها معروفة، ها هي العلاقة اللي كنطبقو هي كالتالي. دونك جي ديال ناقص 1
ناقص جي ديال ناقص جوج إكس واحد باردون. دونك جي دو إكس أن موان جي دو إكس دو إكس أن موان إكس دو avec x1 et x2 sont différents. يعني مخصوش يكونوا نفس العدد، لأن إلا كان عندنا x1 إيكالا x2 سافا دوني سي زيرو. دونك هنا بالنسبة ل x1 x2 كنختارهم أبخي لي دوني. ها هما اللي غنختار x1 x2 هما هادو باغ إكزومبل x1 x2. إيوا هادشي كيبقى الحساب كنعوضو هنايا وكيبقى حساب وكنلقاو الكويفيسيون. بالنسبة ل b بطبيعة الحال ملي كنلقاو الكويفيسيون دو لا فونكسيون جي كنعوضوه، ها هو، ومن بعد كنختارو واحد المعطى، إما هاد المعطى هذا ولا هذا واحد فيهم المهم، وكنحددو بي. دونك كتعطي معادلة هنايا وكنحددو بي. بالنسبة للسؤال الآخر اللي هو نملؤو الجدول، بالنسبة لهاد الجدول راه ساهل. هنا كنحسبو الصورة ديال واحد على جوج، ماشي شي حاجة، وهنا زاد نحسبو العدد اللي الصورة ديالو خمسة. ها هما هادو بالنسبة ليا هنا. دونك ليماج دو ان دومي سافا دوني دو، والعدد اللي صورتو خمسة هو جوج. كنحلو معادلة. بالنسبة للسؤال الأخير اللي هو ديتيرميني غرافيكمون لي كوردوني دو بوان دانترسيكسيون دي دغوات دلتا اي دي. هنا كنمشيو للمعلم، هو بالنسبة للمعلم ها هو كنشوفو نقطة التقاطع. كنلاحظو بأن بي هنا هي نقطة التقاطع. بالنسبة لي كوردوني دو بي عندكم 1 أبسيس et 3 ordonnées. Salam.